بسم الله الرحمن الرحيم وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس الرابع من دروس العقيدة والإعجاز، وقد أنهينا في الدرس الماضي مفهوم العبادة الواسع، وكيف أن العبادة طاعة طوعية ممزوجة بمحبة قلبية أساسها معرفة يقينية تفضي إلى سعادة أبدية، وكيف أن العبادة تدور مع الإنسان في كل شؤون حياته وفي كل أوقاته وفي كل أماكنه وفي كل حركاته وسكناته. وبينت أن هناك عبادة شعائرية كالصلاة والصوم والحج، وأن هناك عبادة تعاملية كالصدق والأمانة والعفة. ثم بينا عبادة الهوية، الغني له عبادة متميزة، والعالم له عبادة متميزة، والحاكم له عبادة متميزة، والمرأة لها عبادة متميزة، وأن هناك عبادة الظرف، عندك ضيف، عندك قريب مريض، عندك ابن على مشارف الامتحان، وهناك عبادة العصر، إن أراد الطرف الآخر إفقارنا فالعبادة استخراج الثروات واستصلاح الأراضي وتأمين المشاريع كي نكفي الأمة عن أن تستجدي من جهات لا ترضي الله. وبينت أيضا كيف أن العبادة عبادة العصر والظرف والهوية، وهذه العبادات هي منهج تفصيلي يبدأ من العلاقات الزوجية وينتهي بالعلاقات الدولية. الآن ننتقل إلى موضوع جديد، ألا وهو أن الله عز وجل حينما كلفنا أن نعبده أعطانا مقومات التكليف. ما مقومات التكليف؟ يعني أعبده بماذا؟ قلت في لقاء سابق: نحن بالكون نعرفه وبالشرع نعبده. المقوم الأول من مقومات التكليف، وسوف نمضي بها إن شاء الله دروسا كثيرة، لكن في هذا الدرس سوف أجمع كل المقومات كموجز، والتفصيلات تأتي في دروس قادمة. الثابت الأول، الشيء الذي لا يختلف عليه اثنان في الأرض، هو هذا الكون. الشمس شمس، القمر قمر، الليل ليل، النهار نهار، الجبال، البحار، البحيرات، الأنهار، الأسماك، الأطيار، النباتات، الجمادات، المعادن، أشباه المعادن، المخلوقات. هذا الكون هو الثابت الأول،
ينطق بوجود الله ووحدانيته وكماله. هذا الكون قرآن صامت، هذا الكون يمكن أن يقرأ فيه أي إنسان، عربياً كان أو غير عربي. هذا الكون لا يختلف عليه اثنان، هذا الكون ينتفع به كل إنسان. لذلك يعد الكون أكبر ثابت من ثوابت الإيمان. الكون يدل على الله، في الكون حكمة تدل على الحكيم، في الكون رحمة تدل على الرحيم، في الكون تسيير يدل على المسير، في الكون مخلوقات تدل على الخالق، في الكون لطف يدل على اللطيف، في الكون جمال يدل على الجميل. كأن هذا الكون مظهر لأسماء الله الحسنى وصفاته الفضلى. وهذا الكون ثابت متفق عليه، الكل يخضع له. لذلك في عصور الاضطرابات العقدية، في عصور الفتن والضلالات، يبقى الكون هو الثابت الأول. مهما يكن الإنسان معانداً أو عنيداً أو مستكبراً، كيف لا يخضع لآيات تأخذ بالألباب؟ كيف لا يخضع لمجرة تبعد عنا 20 مليار سنة ضوئية، وأن الضوء يقطع في الثانية الواحدة 300 ألف كيلومتر؟ كم يقطع في الدقيقة؟ كم يقطع في الساعة؟ كم يقطع في اليوم؟ كم يقطع في الشهر، في السنة، في 20 مليار سنة؟ وفي الأرض آيات للموقنين. في هذا الماء خاصة، لولاها لما كان هذا الدرس، بل لما كان هذا المسجد، لما كانت هذه المدينة، لما كان هذا البلد، لما كان إنسان على وجه الأرض. بالماء، الماء شأنه كشأن أي عنصر، بالتسخين يتمدد، بالتبريد ينكمش، لو بردناه ينكمش وينكمش إلى درجة -4. تنعكس الآية: بآلية مذهلة يزداد حجمه، فإذا ازداد حجمه قلت كثافته، فإذا قلت كثافته طفى على سطح الماء، وامتنعت البحار أن تتجمد. لكن لو أنه تابع انكماشه لزادت كثافته فغاص في أعماق البحر، لتجمدت البحار، لانعدمت الأمطار، لمات النبات، لمات الحيوان، لمات الإنسان، خاصة في الماء. أيها الإخوة، والله الذي لا إله إلا هو، يمكن أن نمضي كل أعمارنا في التفكر في خلق السماوات والأرض. هذا الإله العظيم يعصى؟ ألا يخطب وده؟ ألا ترجى جنته؟ ألا تخشى ناره؟ لذلك الكون شيء ثابت. هذه الجبال من نصبها؟ من جعل في قمم الجبال ينابيع ماء؟ ما معنى ينبوع ماء في قمة الجبل؟ لا بد من أن يكون هناك تمديدات لجبل أعلى من أجل الوعول التي تعيش في قمم الجبال. في بعض البلاد، إندونيسيا، 17,000 جزيرة، في كل جزيرة نبع ماء يتناسب مع مساحتها، وأمطار الجزيرة لا تكفي لإمداد هذا النبع. يأتي هذا الماء من اليابسة، من منطقة واسعة جدا فيها أمطار غزيرة. من مدد هذه التمديدات؟ والله أيها الإخوة، نحن إذا تفكرنا في خلق السماوات والأرض نوضع وجها لوجه أمام عظمة الله. الكون كله ينطق
بوجوده وبوحدانيته وبكماله. وحينما يتيه الإنسان في القيل والقال، يتيه الإنسان في التمزقات العقدية، في الضلالات، في اختلافات لا تنتهي، الكون هو الثابت الأول الذي خلق الأكوان، إله عظيم كامل كمالا مطلقا. الذي خلق الأكوان هو الذي أنزل هذا القرآن: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم. لذلك ما من عبادة أعظم من عبادة التفكر. التفكر هو السبيل إلى الله، بل إن التفكر بآيات الله، بآياته الكونية وبآياته التكوينية وبآياته القرآنية. آياته الكونية هو الكون. معظم السور المكية تبدأ بآيات كونية: والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، والفجر وليال عشر، والشفع والوتر، والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. آيات كثيرة تدعونا بأمر واضح صارخ: قل انظروا ماذا في السماوات والأرض، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أولم يروا. الآيات كثيرة تبدأ بأولم يروا. أيها الإخوة الكرام، آيات الكون في القرآن الكريم منهج لنا، رؤوس موضوعات للتفكر. هذا الماء من يخزنه لك في الجبال؟ قال تعالى: وما أنتم له بخازنين. لنا وقفة متأنية عند الكون، ولكن في هذا الدرس نسير على مقومات التكليف سيراً سريعاً. الكون الثابت الأول، الكون لا يختلف عليه اثنان، الكون أهل الأرض قاطبة معجبون بعظمة خالقه. لذلك هذا الكون دقق، سخر للإنسان. يوم حمل الإنسان الأمانة: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. يوم قبل الإنسان حمل الأمانة سخر له ربه ما في السماوات وما في الأرض جميعاً منه. لأنك من بني البشر، أنت المخلوق الأول، الأول رتبة. من عرف نفسه عرف ربه. لأنك من بني البشر، لأنك إنسان، أنت سيد البشر، أنت المخلوق الأول. ولكن هذا المخلوق الأول إما أن يكون فوق الملائكة، وإما أن يكون دون الحيوان. ركب الملك من عقل بلا شهوة، ركب الحيوان من شهوة بلا عقل، ركب الإنسان من كليهما، فإن سما عقله على شهوته أصبح فوق الملائكة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. خير ما برأ الله. أتحسب أنك جرم صغير وفيك انطوى العالم الأكبر؟ أتعلم أنك إن عرفت ربك فوق الملائكة؟ أيها الإخوة، الله عز وجل له آيات كونية ينبغي أن نتفكر بها، وله آيات تكوينية
يعني أفعاله ينبغي أن ننظر إليها. الآية الكريمة تؤكد هذا المعنى. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين الذين وقفوا في خندق معاد لرسول الله وأصحابه. أين هم؟ في مزبلة التاريخ. الذين وقفوا معه أين هم؟ في أعلى عليين. هؤلاء الذين أرادوا إلغاء الإسلام أين هم؟ يعني آلاف الطغاة الذين أرادوا إلغاء الإسلام ماتوا والإسلام باق. حتى قال بعض العلماء الأجانب: أنا لا أستطيع أن أتصور أن يستطيع العالم الإسلامي اللحاق بالغرب، على الأقل في المدى المنظور، لاتساع الهوة بينهما، ولكنني مؤمن أشد الإيمان أن العالم كله سيركع أمام أقدام المسلمين، لا لأنهم أقوياء، ولكن لأن خلاص العالم في الإسلام. كل النظم الوضعية أصبحت في الوحل، ولم يبق على ساحة المبادئ والقيم إلا الإسلام، ملاذ الجميع. أيها الإخوة، بالكون تتفكر، وبأفعال الله تنظر. يعني تصوروا حالات حادة جدا. فرعون الجبار الطاغية الحاقد القوي، جيش عرمرم، أسلحة فتاكة، حقد دفين، يتبع شرذمة من أتباع سيدنا موسى، فإذا بهم أمام البحر. في أمل؟ إطلاقاً، الأمل صفر. وقال أصحاب موسى: إنا لمدركون، قال كلا إن معي ربي سيهدين. والله أيها الإخوة، كلمة لا أرتوي من تردادها. إذا كان الله معك فمن عليك؟ من يستطيع في الكون أن ينال منك؟ وإذا كان الله عليك فمن معك؟ شيء يصعب تصوره. لذلك كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعك. وإذا أعطاك من يمنعه، ثم من يعطي إذا ما منعك؟ وقال الله: إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي. إذن سيدنا موسى ضرب البحر فأصبح طريقاً يبساً. هذه القصة لمن؟ له أم لنا؟ لنا. القرآن نزل بعد سيدنا موسى، هي لنا. إياك أن تيأس، إياك أن تتطامن، إياك أن تحس بالإحباط، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. طيب، إذن في آياته الكونية نتفكر، في آياته القرآنية، في آياته التكوينية ننظر، وفي آياته القرآنية نتدبر. تفكر وانظر وتدبر تعرف الله. إن عرفته عرفت كل شيء، إن وصلت إليه وصلت إلى كل شيء، إن نلت رضاه نلت كل شيء. لذلك أقول دائما كلمة مؤثرة: يا رب، ماذا فقد من وجدك؟ ما فقد شيئا. وماذا وجد من فقدك؟ لم يجد شيئا. أموال لا تأكلها النيران، بيوت، مركبات، منوطة بدقات القلب، فإذا توقف القلب انتهى كل شيء، فقد كل شيء.
خسر كل شيء. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. إذن في الآيات الكونية نتفكر، في الآيات التكوينية ننظر، في الآيات القرآنية نتدبر. طريق معرفة الله طريق آياته الكونية والتكوينية والقرآنية، وأصل الدين معرفته. وابن آدم اطلبني تجدني، فإذا وجدتني وجدت كل شيء، وإن فتك فاتك كل شيء، وأنا أحب إليك من كل شيء. الكون ثابت. 1300 آية في القرآن الكريم تتحدث عن الكون. سدس القرآن الكريم يتحدث عن الكون، من أجل أن تتفكر في خلق السماوات والأرض. الآية الأصل في هذا الباب: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياماً وقعوداً وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلاً سبحانك فقنا عذاب النار. المقوم الأول هو الكون، وهو الثابت الأول، ولا خلاف عليه إطلاقاً بين شعوب الأرض، وبإمكان أي إنسان في الأرض أن يقرأ في الكون. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. المقوم الثاني: الله عز وجل أعطانا العقل، والسماء رفعها ووضع الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان. أعطاك ميزان، يعني إنسان للتقريب لا يملك من الدنيا إلا بيتاً، لكن غالي جداً، وباعه بعملة صعبة، ومعه في جيبه الأول جهاز يكشف له العملة المزورة، ومعه في الجيب الثاني أوراق فيها أرقام العملة المزورة، وباع البيت بعملة صعبة ولم يستخدم الجهاز، فإذا بالعملة مزورة. هو خاسر خسارة كبيرة جداً، لكنه هو السبب. لم يستخدم جهاز كشف العملة المزورة، كما أنه لم يقرأ أرقام العملة المزورة. الأرقام هو الشرع، والجهاز هو العقل. فلذلك العقل ثاني أكبر مقوم من مقومات التكليف. العقل مناط التكليف. العقل جهاز بالغ التعقيد، مبني على مبادئ ثلاث: مبني على مبدأ السببية، ومبدأ الغائية، ومبدأ عدم التناقض. أي أنك أيها الإنسان من خلال عقلك لا يمكن أن تفهم شيئاً من دون سبب، ومن خلال عقلك لا يمكن أن تفهم شيئاً من دون غاية، ومن خلال عقلك لا يمكن أن تفهم شيئاً متناقضاً. إنسان حاضر وغائب بوآن واحد في دمشق وحلب مستحيل. هذا هو العقل. لكن الشيء الدقيق أن نظام الكون نظام سببي. في عالم الكون لا شيء يحدث بلا سبب، ولا شيء يحدث بلا غاية، وليس في الكون تناقض. وعقلك مبدأ السببية والغائية وعدم التناقض. إذن العقل هو المقوم الثاني. ولكن ما دور العقل في معرفة الله؟ العقل له مهمتان. أصل الدين هو النقل، الوحي، المتلو القرآن، والوحي غير المتلو السنة.
أصل الدين معرفة الله. العقل قبل النقل مهمته التأكد من صحة النقل، وبعد النقل مهمته فهم النقل، لكن الأصل في الدين أنه نقل، لن يكون العقل حكماً على النقل. يعني العقل قبل 50 سنة لا يصدق أن قرصاً في 7000 كتاب، كل كتاب أو كل عنوان 40 جزء، وكل جزء 400 صفحة، وكل صفحة فيها 80 سطر، وكل 80 سطر فيهم كل سطر فيه 35 كلمة، وكل كلمة 5 حروف، وكل حرف مشكل. قرص واحد في 7000 عنوان. العقل مرتبط بالواقع، أما الوحي مرتبط بالخالق، فلذلك الأصل هو الوحي، والعقل للتأكد من صحة النقل أولاً، ولفهم النقل ثانياً. أروع ما في الموضوع أن العقل متطابق تماماً مع قوانين الكون، ولولا هذا التطابق لا قيمة للعقل إطلاقاً. الكون لكل شيء سبب ولكل شيء غاية، ليس في الكون تناقض، وعقلك لا يفهم شيئاً بلا سبب. يعني للتقريب، سافرت إلى اللاذقية، أطفأت الأنوار، أرتجت الباب، ليس مع أحد في الشام مفتاح هذا البيت إطلاقاً. عدت بعد أسبوع، رأيت المصابيح متألقة. لماذا ترتعد فرائصك؟ يعني مثلاً لو دار حوار غير ذكي بين الزوج وزوجته، قال المصابيح متألقة، هاتوا اطفيهم. لا، مو موضوع اطفيهم. من دخل إلى البيت في غيبته لا يمكن أن تصدق أن المصابيح تألقت بذاتها. هكذا العقل. فالعقل مناط التكليف، والعقل أداة معرفة الله، ومبادئ العقل متناسقة مع مبادئ الكون. لذلك أفلا يعقلون، أفلا ينظرون، أفلا يتفكرون، أنى يصرفون، ما لكم كيف تحكمون، هكذا. لكن العقل الآن دققوا بالضبط كهذه العين. هذه العين لو أنها ترى بأعلى درجة، يعني 12/10، وما في ضوء، لا قيمة لهذه العين. والعقل من دون وحي لا قيمة لهذا العقل. العين والضوء يتكاملان، والعقل والوحي يتكاملان. الوحي للعقل كالضوء للعين. لذلك العقل من دون وحي إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، وقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إنه قول البشر، سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19. العقل يحتاج إلى وحي، أو أي شيء عجز العقل عن إدراكه أخبرك الله به، هذا العقل. إذن العقل مناط التكليف، والعقل أداة معرفة الله، والعقل مهمته قبل النقل للتأكد من صحة النقل، وبعد النقل لفهم النقل، ولن يكون العقل حكماً على النقل. المقوم الثالث الفطرة. لك فطرة، فأقم وجهك للدين حنيفاً فطرة الله التي فطر الناس عليها. بنيتك النفسية متوافقة توافقاً تاماً
مع منهج الله. يعني أي أمر أمرك الله به نفسك ترتاح إذا طبقته، تماماً كمركبة من أغلى الأنواع، لكنها مصممة للطريق المعبد، فإذا سرت بها في طريق وعر تكسرت ولم تلبي حاجتك، لأنها مصممة لطريق معبد. فأنت مصمم لمنهج الله، فإذا طبقت منهج الله شعرت بسعادة لا توصف. يعني الله أمرك أن تكون صادقاً، فإذا صدقت تحس براحة كبيرة جداً. أمرك أن تكون أميناً، فإذا كنت أميناً أحسست براحة عجيبة. أمرك أن تكون رحيماً، فإذا رحمت من حولك أحسست براحة عجيبة. لذلك فأقم وجهك للدين حنيفاً فطرة الله التي فطر الناس عليها. هذه الخصيصة النفسية، الفطرة. الإسلام دين الفطرة، كل شيء الله عز وجل أمر به فطرتك ترتاح له. بل إن الله جل جلاله سمى الشيء الذي تنكره نفسك منكراً، وسمى الشيء الذي تعرفه نفسك أنه عمل طيب معروفاً. فالمعروف والمنكر الأشياء التي تنكرها بأصل فطرتك هي المنكرات، والأشياء التي تعرفها بأصل فطرتك هي المعروف. كلمة معروف ومنكر بتأكد تطابق الفطرة مع الشرع. لذلك الله عز وجل قال: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. يعني أنت ما بحاجة إلى من يلفت نظرك. حينما تفعل فعلاً جيداً تعرف أنك أصبت، وإن لم تفعل فعلاً جيداً تعرف أنك أخطأت. بل إن هذه الفطرة، وأستميحكم عذراً، في الحيوانات أيضاً. فالقطة حينما تخطف قطعة لحم تأكلها بعيداً عنك، أما إذا أطعمتها هذه القطعة تأكلها أمامك، لأنه بفطرتها أحست أنها أخطأت حينما أخذت قطعة لحم عنوة أو سرقة، مع أنها غير مكلفة طبعاً. الكون، العقل، الفطرة، الشهوة. الله عز وجل أودع فينا الشهوات، في ميل إلى المرأة، إلى المال، إلى الجمال، إلى الراحة، إلى البيت المريح، إلى المركبة الفارهة. الإنسان يحب الكمال والجمال والنوال، يحب النوال العطاء، والكمال والجمال. هذه شهوة. وما أودع الله فينا الشهوات إلا لنرقى بها، تارة شاكرين وتارة صابرين. يعني الشهوة كالمحرك، والعقل كالمقود، والشرع كالطريق. فحركتك بالحياة بدافع الشهوات، ولو لم يكن هناك شهوات ما رأيت على وجه الأرض شيئاً، لا بيت ولا جسر ولا طريق ولا معمل ولا مدرسة ولا مستشفى. ما في داعي. إذا ما في حاجة للطعام والشراب، وما في حاجة للمرأة، مثل الطاولة تتركها مليون سنة مثل ما هي، ما بتتزوج هي الطاولة، ولا بتأكل ولا بتشرب. كان من الممكن أن يكون الإنسان كالجماد، لا يتحرك، لا يفعل شيئاً، لكن أودع فيك الشهوات. تمشي في الأسواق تبحث عن عمل، تبحث عن دخل من أجل أن تتزوج. تأتي الزوجة تبحث عن دخل آخر من أجل تربية الأولاد. إذن حينما وصف الله أنبياءه بأنهم بشر قال: يأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. هم مفتقرون في وجودهم إلى تناول الطعام، ومفتقرون في ثمن الطعام إلى المشي في الأسواق. هذا شأننا جميعاً. تبحث عن عمل كي تشتري بيت، تستأجر بيت،
كي تتزوج، كي تنجب. إذن الشهوات أودعها الله فينا. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. دققوا في هذا الكلام الدقيق. ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا وجعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. حرمان ما في. ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا وجعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. أودع فيك حب المال وأبواب الكسب المشروع على مصارعه، وفي كسب غير مشروع. يعني الشهوة تمثل 180 درجة، يمكن بدافع الشهوة أن تتحرك بزاوية مفتوحة تساوي 180 درجة، لكن الكسب المشروع 90 درجة وغير المشروع 90 درجة. فالمؤمن يحصر نشاطه في كسب المال في 90 الدرجة الأولى، وغير المؤمن له عمل وبيسرق وبيغش وبيدلس وبيحتال وبيغتصب. فلذلك الشهوة مفتوحة 180 درجة. المؤمن يتقيد بالحيز المسموح به من قبل الله، وهذا معنى قوله تعالى: بقية الله خير لكم. المرأة عندك زوجة ولك أخوات بنات تجلس معهم، الوالدة، الأخوات، العمات، الخالات، الأخت، ابنة الأخ، ابنة الأخت، هذه المحارم. بس امرأة لا تحل لك ممنوع أن تقيم علاقة معها في حيز الإيمان. هذه الشهوات. المال في تجارة، في وظيفة، في هبة، في عمل حر، في زراعة، في تجارة، في صناعة، بس ما في سرقة ولا في اغتصاب ولا في غش ولا في احتكار. كل أنواع المعاصي في كسب المال محرمة. أيضا العلو في الأرض في شهوة ثالثة، أن تكون شيئا مذكورا، أن يشار إليك بالبنان. اطلب العلم، تعلم العلم، اعمل أعمالا صالحة، يشار لك بالبنان. يعني مر عالم من علماء بلد إسلامي كبير، سافر إلى بريطانيا لإجراء عملية. يقولوا أنه أكثر من 100,000 اتصال ورسالة جاءت من أنحاء العالم الإسلامي للاستفسار عن صحته. فإذاعة لندن استغربت، يعني شيء غير طبيعي. أجرت معه مقابلة، سألته: ما هذه المكانة التي حباك الله بها؟ لماذا يجيب؟ أجاب إجابة رائعة، قال: لأنني محسوب على الله. وأنت كمؤمن محسوب على الله. إذن العلو في الأرض قد يكون بطاعة الله، قد يكون بخدمة الخلق، قد يكون بنشر العلم، قد يكون بالأعمال الصالحة، وقد يكون بالأذى، وقد يكون بكسب غير مشروع ينتهي ببيت فخم ومركبة فارهة وعلاقات وولائم وفنادق وسفر وسياحة. فأنت عندك حاجة أساسية للطعام للحفاظ على وجودك، وعندك حاجة أساسية إلى المرأة للحفاظ على نوعك، وعندك حاجة أساسية إلى أن تكون ذا أهمية للحفاظ على ذكرك. فهذه كلها محققة ضمن منهج الله عز وجل، ومحققة بغير منهج الله. لذلك ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا وجعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. اطمئن، حرمان ما في. لذلك ومن أضل ممن اتبع هواه
بغير هدى من الله. الذي يتبع هواه وفق هدى الله لا شيء عليه. يعني يتزوج ويوم العرس أطلقت أبواق المركبات، ما بيستحوا، لا ما بيستحوا، هذا شرعي، شيء شرعي، هذا زواج الله شرعه، ما في خجل أبدا. زوجته يعني واحد أيام يعقد عقد على ابنته، يأتي الخطيب بعد العقد طبعا، يتم الساعة 2، ما حدا بيحكي لك زوجته. شوف، ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا وجعل لها قناة نظيفة تسري خلاله. نعم، إذن الكون والعقل والفطرة والشهوة، الحرية، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، ولكل وجهة هو موليها. وقال الذين كفروا وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. هذه مقولة المشركين. لو أن الله أجبر عباده على الطاعة لبطل الثواب، ولو أجبرهم على المعصية لبطل العقاب، ولو تركهم هملا لكان عجزا في القدرة. إن الله أمر عباده تخيرا ونهاهم تحذيرا وكلف يسيرا ولم يكلف عسيرا وأعطى على القليل كثيرا. إنسان مخير. وفي اللحظة التي يتوهم فيها الإنسان أنه مسير، هو مسير فيما لم يكلف، مسير في كونه ذكرا أو أنثى. حدا سألك شو بتحب؟ ضع إشارة ضرب في هذا المربع، أنت لست مخير في هذا، أنت بهذا مسير. حدا سألك مين بتحب تكون أمك وأبوك؟ كلياتنا مسيرين في أمهاتنا وآبائنا. حدا سألك وين بتحب تولد؟ بشيكاغو ولا بدمشق؟ دمشق. طيب مكان ولادتك، زمن ولادتك، عصرك، كونك ذكر أو أنثى، أمك وأبوك، هذه قدر من الله. لكن العلماء أجمعوا على أن الذي سيرت فيه هو لمصلحتك، وليس في إمكانك أبدع مما أعطاك. ويوم القيامة حينما يكشف لك سر كونك ذكرا أو أنثى، أو من أي أب أنت، من أي أم، بأي بلد، بأي مكان، بأي زمان، قدراتك، شكلك، وسامتك إلى آخره، يجب أن تذوب محبة لله على أنه اختار لك الأصلح. بهذا أنت مسير. أما فيما كلفت أنت مخير. قال لك أقم الصلاة، فيك ما تصلي أو تصلي. قال لك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، أنت أتيت إلى المسجد وفي ملهى كمان، في مقهى إنترنت، مواقع إباحية كلها. أمرك أن تكون مع الصادقين، أتيت إلى المسجد. أنت فيما كلفت مخير، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وفي اللحظة التي تتوهم أنك لست مخيرا ألغي الثواب والعقاب، وألغي التكليف، وألغيت الأمانة، وألغيت الجنة والنار، وأصبحت الحياة الدنيا تمثيلية سمجة. يعني أنت بتصدق مسابقة لتعيين موظف وتقدموا 3000 وألفت لجان وتم الفحص، فحص لغة وفحص ثقافة عامة وشهادات وعلامات، والذي سوف يعين معروف قبل المسابقة. لا، في واحد إيراني قال هي مسخرات هي. نعم، فمستحيل يكون هيك.
فلذلك في اللحظة التي تتوهم فيها أنه أنت بكل شيء مسير، ألغيت الدين، ألغيت الجنة والنار والثواب والعقاب والتكليف، ألغيت كل شيء. لذلك لما سيدنا عمر جاءه شارب خمر قال أقيموا عليه الحد، قال والله يا أمير المؤمنين إن الله قدر علي ذلك. العوام يقولوا طاسات معدودة بأماكن محدودة، هيك الله باليه. لا، الله ما بلى، هو اختار لنفسه. فقال سيدنا عمر أقيموا عليه الحد مرتين، مرة لأنه شرب الخمر، ومرة لأنه افترى على الله. قال ويحك يا هذا، إن قضاء الله لم يخرجك من الاختيار إلى الاضطرار. لا تقل لي الله قدر علي ذلك، قل أنا أخطأت، الله أمرني بالخير وأنا أخطأت. الاختيار أحد مقومات التكليف، والشهوة أحد مقومات التكليف، والفطرة أحد مقومات التكليف، والعقل أحد مقومات التكليف، والكون أحد مقومات التكليف. بقي الشرع. يعني في بالبلد أوزان، كل محل فيه أوزان، كيلين، كيلو، نص كيلو، وقية، نص وقية، ربع وقية. لو واحد جاب نار ودوب الرصاص يلي تحت الوزن، نقصوا 100 غرام، كيف بنكشف الخطأ؟ يكون في عندنا بالبلدية وزن نظامي، وزن معتمد، وزن هو المقياس، وزن هو الضابط. الشرع هو الضابط. الحسن ما حسنه الشرع، والقبيح ما قبحه الشرع. فإذا كان فكرك أرشدك إلى شيء الشرع أنكره وأنت رأيته حسن، في عندك خلل كبير. يجب أن تتوافق موازينك مع موازين الشرع. الحرام حرام، الاختلاط ممنوع، الزنا حرام، ليس عملا مقبولا، لكن بعصور التفلت يصير عمل مقبول. كونه منتشر في العالم هذا لا يغير من تقييمه عند الله عز وجل. إذن الشرع أيضا من مقومات التكليف. الشرع، المنهج، الشرع مقوم أساسي من مقومات التكليف. لذلك العقل قد يضل، الشرع ضابط. يعني أنا بعطيك مسألة بقول لك حلها، لكن قبل أن تتعب نفسك هذا هو الجواب، فإن قادك الحل إلى هذا الجواب فالحل صحيح، فإذا قادك الحل إلى جواب آخر فاعلم أنك مخطئ. يعني لما بتتوهم أنه في معصية بالدين ما فيها شيء، شو عملنا؟ والله ضرورية الآن، نحن عصر جديد، هذا عصر العلم وعصر المرأة نصف المجتمع. لما أنت تتوهم شيء خلاف الشرع فأنت مخطئ. هي نصف المجتمع ومكرمة أشد التكريم، وما في دين ولا في منهج أعطى المرأة حقها وكرمها. لما النبي الكريم عليه أتم الصلاة والتسليم فتح مكة ودعته بيوتاتها ليبيت عندهم، قال انصبوا لي خيمة عند قبر خديجة، ونصب لواء النصر أمام قبرها ليعلم العالم كله أن هذه المرأة التي في القبر شريكته في النصر. قال تعالى وأتمروا بينكم بمعروف، لكن الفساد مرفوض، التبذل مرفوض. إذن الشرع هو الحكم، الحسن ما حسنه الشرع. العقل قد يضل والفطرة قد تنطمس. ما الضابط؟ الشرع. في وزن مركزي بالبلدية، فأي وزن شكينا فيه نأتي به إلى البلدية ونعرضه على هذا الوزن الأساسي، هذا الشرع. والله عز وجل أعطانا فوق هذا الوقت، وعاء عملنا، وأنت بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منك. وفي درس قادم إن شاء الله
نبدأ هذه المقومات بالتفصيل. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.